ولك تعال سجاد، هم زين جيت، خليني اسولف لك. البارحة تحلمت بيك حلم. يا الله. كلش مو زين. ساعة منك بالله. اي مو زين، كأنك مريض ونايم ورايح كلش. وين رايح؟ وين رايح؟ مغمى عليك يعني وين رايح؟ إيه. اي وانا ابكي وما عندي فلوس اجيب لك علاج. قضيت عمرك ما ضليت محتارة شلون يا رب منين اجيب له، راح يموت ابني. كان واحد اجاني وجاب لي علاقة علاج. عبالي مال فواكه. اعطيتك اياها يمه وقعدت على حيلك. شو السالفة؟ وشلونك؟ والله بعد قلبي زين. اي وقلت هذا هم زين. اي بالحلم. اي يعني شنو؟ إيه؟ هذا انا فسرت الحلم. ايش طلع؟ فسرت الحلم لازم انا اروح للزيارة. ايه على مودك جا غير طوني مرادي. اي اروح للزيارة، انا بس قلت هو خطيه هذا يشتغل من الصبح يطلع بال4:30 بالليل. إيه؟ والدنيا باردة وما عندي. خلي ما اخذ منه. هذني ماكو ضامن عندي. اخذ منهن نسبه قليله. قليله؟ اي. اقول اريد فلوسي من البداية اسوي شيء فيلم وسيناريو. لا ولك شنو غير الحلم. نسبه قليله. إيه؟ والفلوس تضامهن يمك. إيه؟ اعطيني اياهن ومالي غرض لا مراد ولا معلول. ان شاء الله مو زين، ان شاء الله اموت، ان شاء الله اموت، ان شاء الله اموت، انا هسه اموت. اعطيني فلوس. موتتهم. اعطيني فلوس، اعطيني فلوس، اعطيني فلوس، اعطيني فلوس. مو تدري تروح للزيارة خابرتش محظوظة وانت مبروكه طقت اللعبة ورحت. يصير علي نذر. انا ادفع النذر. اعطيني فلوس، اعطيني فلوس. ما اقدر ما اعطيهن.